السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. الوغ اليوم غادي نشوفو لا غرامير اللي عندكم في الصفحه 185. غادي نشوفو لا باج 185. عندكم فيها ايفالواسيون اي كونسوليداسيون لا 3e سيمين سانتي اي مالادي. الوغ كيف ما العاده كنقراو الاسئله تنشرحوهم وتنجاوبوا عليهم. غادي نبداو بالسؤال الاول. شنو عطاوكم entoure les compléments circonstanciels. شنو هي entoure؟ غادي ندورو على ان كومبليمون سيركونستانسييل اللي عندكم في هاد الجمل هنايا. الوغ ان كومبليمون سيركونستانسييل كيما كنتو ديجا شفتو كيقدر يكون ان كومبليمون سيركونستانسييل دو طون، يعني عنده علاقه بالزمن، فاش كتقول مثلا البارح ولا كتقول اليوم ولا كتقول دابا، يعني ظرف زمان. ولا ان كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو، يعني المكان، فاش كتقول في المدرسه، في الدار، في البحر، في لا كامباني، يعني كتعطيني المكان فين. ou bien un complément circonstanciel de manière، يعني الطريقه، كتقول انا كناكل بشويه ولا كتقول مثلا انا كنخدم بالزربه ولا شي حاجه بحال هكا، يعني كتبين لي الطريقه كيفاش كتخدم. غادي نقراو الاسئله ونشوفوا اشنو هما لي كومبليمون سيركونستانسيل اللي عندكم. لا phrase A عندكم le malade est venu à l'hôpital. Alors le malade واش c'est un complément circonstanciel؟ لا، le malade هذا le sujet الفاعل اللي دار ليا الفعل. le malade est venu هذا راه c'est pas un complément، هذا راه الفعل. alors le malade est venu à l'hôpital. فين جا هذا le malade؟ جا l'hôpital. alors l'hôpital c'est un complément circonstanciel ديال اش؟ ديال le lieu. un complément circonstanciel de lieu. غادي ندورو على، طلبوا منكم دونتوغي، هي ندورو. الوغ غندورو على لوبيتال. لوبيتال هو المستشفى ولا السبيطار، هذاك ظرف مكان. ندوزو دابا بي طو لو ماتان نو نو ريفيون. الوغ طو لو ماتان في الصباح بكري كنفيقو. الوغ هاد نو ريفيون واش يمكن هادي تكون ان كومبليمون؟ مستحيل تكون ان كومبليمون. علاش؟ هذا فعل ديجا عندكم فيه او ان اس. الوغ سي با ان كومبليمون. طو لو ماتان كتلقاو بلي طو لو ماتان يعني في الصباح بكري، هذا عنده علاقه باش لو ماتان. شنو هو لو ماتان؟ هو الصباح. سي ان كومبليمون سيركونستانسييل دو طون. الوغ اون فا اونتوري طو لو ماتان. نشوفوا سي عندكم لو ميدسان ا بارلي لونغمون. لو ميدسان فاعل، ا بارلي فعل، longuement. alors غادي تعقلوا لي على بلي كومبليمون، بلي لي كومبليمون سيركونستانسييل دو مانيير ماشي ديما ولكن غالبا ما كيسالي ليا بهاد مون في الاخر. سي بون، هاد مون في الاخر كتكون ديال لي كومبليمون سيركونستانسييل دو مانيير. alors le médecin a parlé كيفاش هضر؟ il a parlé longuement. alors longuement هو le complément circonstanciel de manière. il travaille avec soin. alors il هذا c'est le sujet, c'est un pronom. travail فعل ou avec soin هو le complément. alors entouré soin. غادي نشوفوا دابا التمرين الثاني. اشنو طلبوا منكم؟ طلبوا منكم de classer en 3 colonnes. classe يعني ستف en 3 colonnes، يعني في 3 ديال لي كولون هي هذه en 3 colonnes les expressions suivantes. عطاوكم هاد les expressions هادو وغادي نديروهم هنايا. selon quels peuvent être compléments circonstanciels de lieu, de temps, de manière. alors غنشوفوها واش c'est un CCL, CCT ولا CCM. CCL هو le lieu، هذا يعني le lieu، وهذا c'est le temps، وهذا c'est la manière. نشرحهم لكم بالعربيه باش تعقلوا عليهم. le lieu هو المكان، و le temps هو الزمان ولا الوقت، ولا مانيير هي طريقه. فاهمين؟ الوغ ملي كنقولوا اون كيلكو مينوت ديجا عندكم كلشي كتعرفوا بلي مينوت هو عنده علاقه بالوقت. الوغ اوتوماتيكمون اون كيلكو مينوت غتكون في لو طون، يعني هذه هنايا اون كيلكو مينوت. ندوزو لهادي او سومي يعني في القمه. كنقولوا مثلا او سومي ديال الجبل، في القمه ديال الجبل، هذا عنده علاقه بلو ليو.
depuis 3 jours. شنو هو جور؟ هو اليوم، يعني منذ 3 أيام. واش عنده علاقة بالليو؟ لا. لو طون ولا لا مانيير؟ اوتوماتيكمون سي لو طون. alors depuis 3 jours. avec soin، يعني ديجا كنا درنا هنا وقلت لكم سي لا مانيير، يعني كيفاش مثلا كيفاش كيخدم هاد il travaille avec soin، كيفاش كيخدم ليا، كيخدم ليا avec soin. alors كيعطيني لا مانيير كيفاش كيخدم avec soin. ce soir، هاد المساء automatiquement c'est le temps. sans effort، بدون مجهود. واش المجهود كاين في المكان؟ لا. كاين في لو طون؟ نو. بدون مجهود يعني الطريقه. كنقول مثلا كيخدم sans effort. sans effort عندها علاقه لا مانيير. راه غادي نديروها هنايا sans effort. وعندي سودان، هي فجأة فين كنديروها حتى هي في لو طون، يعني فجأة جا شي واحد. سودان. فوالا. الوغ هكا غادي نكونوا جاوبنا على التمرين الاول والتمرين الثاني. غادي نشوفوا دابا التمرين الثالث شنو طلبوا منكم فوالا. طلبوا منكم écris une phrase avec une de ces expressions. كتب ليا écris، هي كتب واحد الجمله. طلبوا منكم واحد الجمله، كتب ليا واحد الجمله avec une de ces expressions. جمله وغتستعمل فيها وحده من هاد لي زيكسبرسيون اللي هنايا، وحده من هادو، يا اما هادي ولا هادي ولا هادي. تختار وحده من هاد لي زيكسبرسيون وتكتب بها جمله. الوغ انا عطيتكم جوج جمل وتقدروا ديروا من راسكم، سينو تقدروا تستعانوا بهادو. je suis monté au sommet de la montagne. اختارينا ديك لو سومي ولا au sommet. كنتي بنت كديري je suis monté ب e accent e، هادي كنتي ولد كدير هادي. لو فيرب مونتي صرفناه في لو باسي كومبوزي كندير ليه e accent e. alors je suis monté au sommet de la montagne. sinon تقدروا تكتبوا soudain un jeune homme frappa à la porte. هنا استعملنا au sommet وهنا استعملنا soudain. هادو بجوج بهم، هادي ديال لو ليو وهادي ديال لو طون. sinon تقدروا تختاروا مثلا depuis 3 jours ولا avec soin ولا ce que vous voulez. غادي ندوزو دابا التمرين الرابع. طلبوا منكم de souligner l'expression de la cause. شنو هي souligner؟ سطر، يعني غادي نسطروا على l'expression ديال la cause. la cause قلنا هو السبب. كنقول مثلا درت شي حاجه وكتعطي السبب ديالها. هنا غادي نسطروا غير على l'expression، ما غاديش نسطروا على الجمله كامله، غير العباره اللي كتدلي على la cause. alors elle se sent malade car elle a attrapé froid. كتحس بالمرض علاش؟ car elle a attrapé froid. alors هنا لي زيكسبرسيون ديال لا كوز خصكم تكونوا عارفينهم مادام وصلتوا دابا الايفالواسيون اي كونسوليداسيون. لي زيكسبرسيون ديال لا كوز كنديروا فيهم car parce que، كنديروا فيهم مثلا grâce à ولا شي حاجه بحال هكا. تقدروا ترجعوا للدرس وتشوفوا لي زيكسبرسيون ديال لا كوز، عندكم فيها حتى كوم فاش كتكون في الاول ديال الجمله. alors elle se sent malade car elle a attrapé froid. فين هي l'expression ديال لا كوز هنا؟ راه باينه هي car، لان. alors vous allez souligner car. B tu te sens reposé parce que tu as pris une douche. فين هي l'expression هنا؟ راه باينه parce que، ديما كنقولوا parce que هي لان. alors tu te sens reposé علاش؟ حيت خديتي واحد لا دوش. alors l'expression de la cause ici هي parce que. c'est puisque tu es vacciné, tu es immunisé contre la tuberculose. puisque tu es vacciné، حيت انت داير الفاكسان، tu es immunisé contre la tuberculose، يعني انت محصن ولا يعني محصن راسك فوالا contre la tuberculose كنا ديجا شرحناها، هو المرض ديال السل. alors فين هي l'expression هنايا؟ l'expression هي puisque. on va entourer ولا on va souligner puisque. il est en bonne santé grâce au sport. هو في واحد الصحة جيدة علاش؟ بفضل لو سبور. alors pardon. alors il est en bonne santé grâce au sport. l'expression اللي عندي ديال la cause هنا هي grâce. on va souligner grâce. alors ديما في la cause نعطيكم واحد تذكير، ديما في la cause كتكون عندكم واحد السبب وواحد النتيجة. غتلاحظوا معايا هنايا elle se sent malade car elle a attrapé froid.
علاش هي مريضه؟ علاش كتحس براسها مريضه؟ حيتاش ضربها البرد. يعني كيكون عندكم واحد السبب وواحد النتيجه. كتقول مثلا غيبت اليوم حيت انا مريض. je me suis absenté car par exemple j'étais malade ولا car je suis malade. انت علاش غيبتي؟ غيبتي حيت انت مريض. السبب هو المرض والنتيجه هي الغياب. يعني غالبا ولا ديما كتلقاو بلي لا كوز كتكون مربوطه بلا كونسيكونس. كتكون عندك واحد السبب وواحد النتيجه. كتقول جبت نقطه طالعه حيت حفظت مزيان ولا حيت خدمت مزيان. شنو هو السبب اللي خلاك انك تجيب نقطه طالعه؟ السبب هو انك خدمتي مزيان. والنتيجه شنو كانت جبتي نقطه زوينه. فاهمين؟ الوغ دابا طلبوا منكم السؤال الخامس écrit deux phrases avec des expressions de la cause. شنو هي écrit؟ يكتب جوج ديال الجمل اللي طلبوا منكم تكتبوا avec des expressions de la cause. يعني غادي تكتب لي جوج ديال الجمل بالعباره ديال لا كوز ولا جوج جمل فيهم لا كوز. الوغ تقدروا تكتبوا هذه الجمله الاولى. احلام pleure parce que son chien a disparu. لو سوجي احلام كتبكي. علاش كتبكي؟ عطيني السبب ديال البكاء ديالها. son chien a disparu يعني الكلب ديالها اختفى. ها هو السبب. السبب هو parce que son chien a disparu. وشنو هي النتيجه؟ كانت هو البكاء. فاهمين؟ والاكسبرسيون ديال لا كوز هي parce que elle se sent heureuse car son fils se rétablit. كتحس براسها فرحانه. علاش؟ كار لان ولدها بدا كيبرى. ولدها شنو السبب اللي خلاها تكون فرحانه؟ ها هو السبب. son fils se rétablit. لا كوز هي son fils se rétablit والنتيجه هي الفرحه ولا فرحانه. الوغ كوم سا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. كنتمنى الله انكم تكونوا استفدتوا.